ذا فوكس. تركيز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدعو الله العظيم أن تكونوا بصحة وخير حال إن شاء الله عز وجل. من حوالي 25 سنة قريت كتاب اسمه بروتوكولات حكماء صهيون. الكتاب ده وقت ما قريته فاجئني جدا، لأن كنت قاري عنه إنه ممنوع، وإن اللي كان بينشره أو بيصوره بيموت ويتقتل. وكان بصراحة كان أول مرة عيني تتفتح على المؤامرة الكبيرة اللي هي ضد الإسلام وضد الدنيا عموما، يعني أو الحياة اللي احنا عايشينها والعالم اللي احنا عايشين فيه. الكتاب كان مليان جدا يعني أشياء فظيعة، يعني من أحط وأخبث الأشياء اللي ممكن تتحط عشان تبقى خطة للسيطرة على العالم كانت موجودة في الكتاب ده. لكن عدت السنين ويعني ممكن يكون الأشياء اللي أنا شلتها في قلبي ساعتها مع مرور السنين والدراسة والشغل والأولاد والكلام ده كله يعني خلاص. ربنا كرمنا الحمد لله عز وجل، يعني وقلنا نعمل القناة ديت، والهدف منها زي ما احنا متفقين وزي ما قلنا مع بعض ان احنا هنناقش وهنركز على أفكار الغربية والأفكار عموما اللي أصحابها بيتبنوها وبيدعوا ليها وعايزين الناس غيرهم يدخلوا فيها، وفي نفس الوقت الأفكار دي بتحارب الإسلام. كنت مفكر من مدة طويلة يعني، أو تقريبا من بعد حلقة الليبرالية إن أنا أتكلم عن الماسونية. يعني بصراحة ما أخبيش عليكم، قلت أجلها شوية، ولاحظت أنت يمكن اتكلمت بعد الليبرالية عن الفكرة العامة بتاعة مبدأ ميكافيلي اللي هو الغاية تبرر الوسيلة. وكنت فعلا ناوي ان انا اجل الماسونيه مده طويله شويه، يعني كنت ناوي اتكلم عن الشيوعيه، الاشتراكيه، حاجات كتير، العلمانيه، لغايه ما واحد صديق لي عزيز عليا يعني بوجه له الشكر، وهو سبب من اسباب ان انا ارجع تاني واتكلم عن الماسونيه، وده هيبقى في ميزان حسناته ان شاء الله عز وجل. انه طلب مني ان انزل له كتاب كان هو حابب يقراه اسمه انت خريستوس. بصراحة نزلت له الكتاب لأن هو كان عايز يقراه بصيغة الPDF، ونزلت نسخة لنفسي وقريت. بصراحة يعني طبعا المؤلف حابك الكتاب كويس، مالك مفاتيح الكتاب، السرد التاريخي بتاعه بسم الله ما شاء الله. يعني بصراحة استفدت من الكتاب جدا، لكن مع استفادتي من الكتاب فتح عيني ان انا لازم اتكلم عن الماسونية، وخلاني اقرا كتب تانية. فنزلت كتاب تاني اسمه احجار على واقع الشطرنج، ونزلت كتاب تاني اسمه تاريخ الماسونية العام، ونزلت 3-4 كتب كلها عن الماسونية وقريت فيها عن الماسونية. فان شاء الله عز وجل هنخصص مجموعة حلقات، معلش اصبروا معايا بس، والله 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 فعلا الموضوع يستاهل، والموضوع جد خطير، والموضوع مش مستحمل ان احنا نهزر. لازم نبقى عارفين الناس دي بتفكر ازاي يا اخوانا، عشان الناس دي مش قضيتها الغنى الفاحش بس، او قضيتها ان هم يحكموا ويبقوا في السلطة بس، لا. الناس دي قضيتها أكبر من كده، وللأسف هم منظمين أكتر مننا وشايفين أبعد مننا، وإحنا ملهيين، وهم سبب الهوانة ده. فإحنا هنخصص حلقات كتير عن الماسونية لأن الموضوع يستاهل، بصراحة الموضوع يستاهل، دسم ومليان. فإن شاء الله عز وجل الحلقة اللي إحنا بنتكلم فيها دي حلقة توضيحية بس، عشان مدخل لمجموعة الحلقات اللي هتيجي بعد كده، وهنبين لكم المنهج اللي إحنا هنشتغل عليه عشان نوضح الماسونية دي. خلينا نتكلم بس أو نتفق مع بعض على حاجة، إن ربنا عز وجل لما خلق سيدنا آدم
وجعله خليفة ليه في الأرض. الملائكة سجدت لسيدنا آدم أطاعت الله عز وجل في أمره، لكن إبليس عصى. وعصيان إبليس ده، وإن ربنا عز وجل لما هو يعني دعا ربنا عز وجل إن هو يمهله لحد يوم القيامة، ربنا عز وجل أعطاله المهلة دي. قال لي ربنا عز وجل إن هو هيضل أكتر عباده، وإن هو هيغويهم وهيطمعهم وهيمنيهم وهيدخل أكتر عدد ممكن معاه للنار. خلي بالنا يا جماعة، دي نقطة فارقة في البشرية، في عمر البشرية تماما. إن سيدنا آدم نزل للأرض مع ستنا حواء، وكانت النتاج البشرية اللي احنا عايشين فيها دي كلها من أول سيدنا آدم لغاية دلوقتي ولغاية ما القيامة تقوم، ووجود إبليس معاهم بأفعاله وأفكاره وذريته اللي هو يعني ناصب العداء إلى أبد الآبدين. صورة عداوة إبليس هتلاقيها بقى ماشية مع الدنيا كلها في جميع الأوقات، وغايته الأولانية والأخرانية كفر الناس بالله عز وجل وبعد الناس عن عبادة الله عز وجل. وبيستخدم في كده أساليب كتير جدا، من ضمنها الجماعات اللي هي بتبقى في السر وبتساعده على إقامة حروب، نزاعات، قتل، سرقة، أي نوع من أنواع الشرور في مجموعة كبيرة بتساعد إبليس. لدرجة إن هنعرف بعد كده إن في مجموعة كبيرة بتعبد إبليس على إنه هو الرب الحقيقي، ولا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لكن ده هنعرفه في الكلام. الموضوع مشوق جدا، والموضوع خطير جدا، والموضوع أقسم بالله محتاج إن إحنا نسمعه ونستوعبه، وتسمع الفيديو بتاعي وتشوفه، وتسمع فيديو بتاع ناس تانية وتشوفه وتستوعب وتقرأ في الموضوع، عشان ما تبقاش من المخدوعين. ما تبقاش من المخدوعين اللي ماشيين في الركب كده وخلاص، ومطرح ما هم رسمين لهم طريقهم هم ماشيين واخدين الاتجاه دوت لغاية ما يقعوا في الحفرة اللي هم حفرينها ليهم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فأنا عايز أبلغكم أو أعرفكم أخواننا إن الموضوع كبير، والموضوع ليه يعني خلفية بعيدة جدا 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 جدا. خلينا متفقين على النقطة دي، إن البني آدم طول ما هو موجود في الأرض وفي إبليس بيعمل على هدم البني آدم بواسطة إن هو يهدم دينه ويهدم أخلاقه ويهدم كل كونيته، يهدم أي حاجة ممكن البني آدم بيها يقرب لله عز وجل. بيستخدم في الهدم ده أشياء كتير، مش الوسوسة بس زي ما احنا فاكرين. مش مجرد إن إبليس يبعت لك يجي لك هو بنفسه يوسوس، أو يبعت لك شياطين تانية توسوس. لا لا لا، الموضوع أكبر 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 من كده بكتير. فخلينا في الماسونية. أنا بس كان لازم أحط المقدمة دي عشان تعرف الدنيا دي ماشية إزاي مع الناس اللي زي دي. الماسونية مش هينفع نلمها في حلقة واحدة. يعني هنتكلم فيها عن حلقات كتير فعلا، وده احنا محتاجينه فعلا. فاحنا هنبين بس دلوقتي ان احنا هنتكلم ازاي عن الماسونية. اولا هنتكلم عن نشأتها، هنتكلم عن اهدافها، هنتكلم عن رموزها، هنتكلم عن الماسونية والاديان الاخرى، هنتكلم عن درجات الماسونية وازاي تصعد فيها، هنتكلم عن دور الماسونية في أوروبا، دور الماسونية في ثورات أوروبا، الثورة الإنجليزية والثورة الفرنسية والثورة الألمانية والثورة الروسية. هنتكلم عن الماسونية ودورها في هدم الخلافة الإسلامية. هنتكلم عن الماسونية في كل حاجة أخوانا. ممكن الحلقة تاخد بند واحد، وممكن الحلقة تاخد بندين، وممكن البند الواحد ياخد معانا حلقتين. فمعلش يعني ايه، خلوكوا يعني اصحاب اذان صاغية وقلوب مفتوحة للموضوع ده. والله اهم من اي شيء، لاني اكتشفت وهبين لكم في الامر دوت في الكلام مع الماسونية، هيبين لكم الكلام بتاعي انه مربوط احداثه مربوطة بالاشياء اللي انا اتكلمت فيها قبل كده. اني اكتشفت وانا لما قريت وعملت بحث يعني مش كبير قوي بس عن الماسونية، ان اي حاجة انا كنت هتكلم عنها يا اخوانا حاجة من الاثنين: يا الماسونية
هي اللي نشأها وهي اللي دعماها وهي اللي مقوياها وهي اللي بتنشرها، يا اما الماسونيه لما الامر ده وضح استفادت منه اكبر استفاده وطوعته لمصالحها. يعني اذا كنت اتكلمت عن الليبراليه، وكنت اتكلمت عن ميكيافيلي ومبادئه، كنت هتكلم عن الشيوعيه والاشتراكيه والعلمانيه والحاجات دي كلها، صدقوني والله انا اكتشفت ان الحاجات دي معظمها بفعل الماسونيه، وفي حاجات منها لما ظهرت الماسونيه استفادت منها وطوعتها بقت في مصلحتها. الثورات اللي قامت في اوروبا هنعرف ان سببها الماسونيه. نزول الملوك من على عروشها وقتل ملوك من على عروشها، قتل ملوك واعدام ملوك في المقتله، الماسونيه وليهم يد فيها. الكساد العظيم اللي اجتاح العالم مره واثنين وثلاثه بسبب الماسونيه. هقول لكم حاجه، امريكا بعظمه جلالها دي، كنيتها اللي انتم شايفينها دي بسبب الماسونيه. التحكم الكبير اللي موجود لامريكا على الدول دي، صدقوني امريكا مسيره مش مخيره، ومسيره من ناحيه الماسونيه. واحد هيقول لي الله فين بقى ربنا في الكلام ده كله؟ انت عمال تقول لي الماسونيه الماسونيه الماسونيه. اللي بيتقي الله عز وجل وبيخليه مع الله عز وجل، صدقوني ما بيبقاش فيه عليه سلطان من حد، حتى الماسونيه، واذا كان زعيمهم الكبير هو ابليس. والدليل على كده ان الدوله الاسلاميه كان لها شأن كبير جدا. احنا عدينا باوقات كبيره جدا كنا احنا فيها اسياد العالم كمسلمين. كان فين الماسونيه؟ كانت نايمه، مختفيه، مدفونه. فالقصه مش قصه ان الماسونيه قويه قوي وان هي اللي مسيطره وان هي اله على، لا والله، الله عز وجل فوق، بس احنا بضعفنا وبتهاوننا في ديننا وبعدنا عن ديننا هم كبروا وقووا بأقوياء والشيطان بيدعمهم، وهم استغلوا الامر ده في زياده ضعفنا. فوقت ما احنا ان شاء الله عز وجل نرجع لديننا ونبقوا اقوياء، هم تاني هيرجعوا يدفنوا راسهم في التراب ويختفوا زي ما كانوا قبل كده اسمهم المنظمات الخفيه. يعني ده كان معلش انا مش هطول عليكم، هي كان ده مضمون الحلقه، بيان للي احنا هنتكلم فيه بعد كده. فبرجاء يعني اشتركوا في القناه وادعمونا بلايك وشير، لان الموضوع اللي جاي ده فعلا موضوع مهم جدا جدا جدا، واتمنى انه يوصل لعدد كبير من الناس. وان شاء الله عز وجل هنبتدي بعد كده السلسله بتاعه الماسونيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.